يسعد أوقاتكم. اليوم مشوارنا على الرشاد. الرشاد له ريحة كتير قوية وطعمه كتير طيب، وهيدا شكله. وهلق بآخر الفيديو رح شارككم كيف مناكل الرشاد، وأكيد شاركونا بالتعليقات إذا بتسموه باسم تاني أو حتى بس تشوفوا طريقة الأكل إذا أنتوا بتطبخوه بطريقة تانية. وسبحان الله بس تقربوا على الأماكن الموجود فيها بتشموا ريحته. وهيدا شكله بالأرض كيف بيكون، في كتير أعشاب بتشبهه بس ما إلها ريحة، بس تقطفوه دغري رح تشموا الريحة. ومثل ما بقول دايما خير الجبال كتير، ما شاء الله الأرض مليانة. وهون كمان بدي فرجيكم الخبايزة كمان كيف معبية الدنيا اسم الله. وطبعا الخطوة الأولى أنه ننقيهم من التراب ومن الشروش، ومنشيل الأوراق الصفر والشوائب. ويلي بيعرف الرشاد بيعرف قديش ريحته قوية وطيبة، عن جد بتشهي وبتفتح النفس على الأكل. ومن بعد هيك كمان بنقعهم بالمي والملح لمدة نص ساعة. بحط ملعقة كبيرة ملح بجات المي، وبغسلهم 3-4 مرات لينضفوا على الآخر من التراب. وأطيب وأبسط طريقة لناكل الرشاد هي مع ساندويش لبنة مكعزلة وزيتون. أما بالنسبة للطريقة الثانية رح نعمل الرشاد عجة. هلأ أنا ما بعرف إلا هالطريقتين، إذا أنتوا بتاكلوا الرشاد بغير طريقة خبروني بالتعليقات. بوعاء حطيت حبتين من البيض مع ملعقة صغيرة من الخل الأبيض، رشة من الفلفل الأسود ورشة من الملح. حطيت عليهم نص كوب من الحليب، وطبعا إذا بتحبوا تضيفوا أي نوع من البهارات مثل البابريكا أو غير شي كمان فيكم تضيفوا، أنا بكتفي بها وحتى تضل طعمة الرشاد ظاهرة. ونص كوب من الطحين الأبيض. خلطت المكونات كلها مع بعضها وحصلت على مزيج تقيل شوي، يعني مش كتير رخو ومش كتير تقيل. باخد شوي من الرشاد بنزلهم فيهم ودغري على الزيت الحامي، وما بياخدوا أكتر من دقيقة بالقلي. وصدقوني من أطيب العجة اللي ممكن تاكلوها، لأنه ما بتكون معجنة وبتكون مقرمشة من برا، وبنفس الوقت طعمة الرشاد بتضلها ظاهرة. فيكن تاكلوها لحالها وفيكن تقدموا حدا صوص الكوكتيل، يعني كاتشب ومايونيز وحر. وهيدي كانت طريقتنا. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو. بشوفكم فيديو جديد قريبا إذا الله راد. باي باي.